أرواحوا تعيشوا معايا يوم من أيام الامتحانات. جاي فيه هنايا هذا هكا الرسمات. هيا صبري قصدك شغل هكا من لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ان شاء الله تكونوا بخير. راح نبداو الفيديو مع بعض. اول حاجة بديناها هي كنت نتفرج الماتش تاع الجزائر وسامحة في قرايتي، قاعدة نتفرج. المنتخب الجزائري على يمين اديلسون نيبلو. تبعوا معايا، كنت متحمسة بزاف. يوسف التنفيذ كرة داخلة، يوسف التنفيذ كرة داخلة، يوسف التنفيذ المخالفة للمنتخب الجزائري بليلي. صراحة كان ماتش مشوق إلى أن سجلوه. بعد ما كمل الماتش وجدت صوالحي وبديت نقرا، حطيت كامل الصوالح اللي نحتاجهم وبديت نقرا نريفيزي. كان تعب بزاف مع الخدمة، ضغط كبير بزاف كان عليا، وكنت نحاول نوفق بين القراية خدمة. لازم كل بنت تحاول تقرا، شغل دير مجهود. وهنا راني نلخص لكم، كنت نلخص في الدروس، نكتب هكا رؤوس اقلام الصوالح اللي نشك فيهم هكا يطيحوا نكتبهم. كل وحده لازم دير كيما هادو الكناش الصغير كيما هكا على جهة تحقه. نضت الصباح درت روتيني اليومي وبديت نوجد في حوايجي اللي نلبسهم. لبست هاد ال basket اللي جاية فيها ال rose وال noir وال vert على حساب l'ensemble تاعي، وهذا هو ال ensemble اللي لبسته، جاي بزاف شباب en vert. جيها فيه بالابيض وجيها في ال noir، بزاف شباب. جيها في ال noir وجيها في ال blanc، style واو. وهذا ال pull تاعه تاني جاي كيما هكا، جاي من قدام قصير ومن ورا طويل. وزدت معاه هاد الشعر اللي جاي هكا مخلط فيه كاع les couleurs، يتناسق مع كل شيء. درت معاهم هاد الخمار en noir اللي جاي بزاف شباب. وهكا كان ال look تاعي النهائي. زدت فوق هاد ال manteau اللي راه في la mode، خرج صراحة بزاف look شباب. درت مكياجي، انا كنت ندير في الريحة. وهنا راني راكبة في اللوطو رايحة للجامعة، راهي ظلمة بزاف. انايا بدا الحال يبان، كنت نصور كان البرد انه دايرة حالة. وهنايا بعد ما خرجت من examen تاعي الجامعة، صراحة خدمت شوي شوي زعما ماشي كنت نو دايرة حاله. ندير 5000. شوفوا لي الجو شحال كان شباب. انا كنت موليه للدار، كنت راجعه، كانت المطر غازره بزاف، الحال مقلوب، mais الجو شباب هكا رغم كل شيء، mais قاعد هكا شباب.